بدك كيف ريس؟ خلص اعمل غنيتك، اعمل اي شيء. ما بدي اغني غنيتك. هلا قطعتيني كمان تسمعيها 3 ثواني وتقومي، يعني ما فهمت. ما رح اقوم بس خلص سمعتها. هدي حنان هدي. يساعدنا عليك. الله يساعدك علي، ليش شو عملت؟ شنو درت؟ امنيتي امنيتي نلعب بيانو، ما بعرف العب. العبي. لا يعني قصدي العبي كبسة اللي بدك اياه. حقلك كبسة يا حيلا كبسة. دق دق. فين اصبعك؟ روقي روقي روقي. لا غلطنا. لا ما غلطنا والله العظيم. شفت؟ رخي اصبعك، انا عم مش انت. يلا. برافو. غلط. شو عم تعمل؟ با با با. رؤيا شو بك؟ ما بتعرف تلعب اصلا. لا لا ايه لا ايه ايه يلا ايه هون هون. ثاني خليني انا فيك. لا انت تفضل. ميرسي. أنا. لا لا هيدي هيدي وهاي. ايه عملتها. ايه لحظة لحظة لحظة. انا رح اكتب لك. صافي عصبتيني. رح اكتب لك عليهم. هيت سنة. هيت سنة. يا حبيبتي ها يا حب ها رابع وحدة. شفتي كيف؟